أهلا وسهلا بكم في قناة العصافير الصغار. معاكم زينب العصفور. اليوم بكلمكم عن مزرعة جميلة في مملكة البحرين. طبعا اليوم بنروح إلى حديقة تسنيم. هذه الحديقة إذا جيت زرت البحرين وعندك عائلة مهم إنك تروحها. مزرعة تسنيم. المزرعة طبعا جدا جميلة، مساحتها مو كبيرة واجد، في الشاخورة تكون يعني ما تبعد واجد عن العاصمة المنامة. فهذه بتروح بتشوف زرع، يبيعون زرع بعد، بتشوف عدة حيوانات متنوعة، يعني حيوانات مو الكبيرة أو المفترسة، إنما الحيوانات العادية ولكن جميلة. إن شاء الله بتشوفونها وتعجبكم. الأولاد يستانسون، يعني يستانسون إذا دخلوا أماكن مثل هذه. زينب تذكرين إن رحناها قبل له؟ حديقة تسنيم اللي رحتون واخذتون كلب مشيتونه؟ ايه اتذكرها. هاي اللي بنروحها. حمود تبغي تروح البحر لو تروح للحيوانات؟ بحر والحيوان. البحر والحيوانات لا، واحد بس واحد اختار. حيوانات. فاطمة حيوانات مستعدين يعني؟ ايه. انزين من هو اللي بيجود الكلب بداخلنا الكلب؟ انا. طبعا من الاشياء اللي موجوده ان يعطونك كلب تتمشى بداخل الحديقه، ولكن طبعا بمبلغ. الدخول كان ب 500 فلس، الحين ما ندري تغير لو لا. الحين بنروح نشوف الاسعار مالتهم. تاكيل الحيوانات كذلك، ما يصير تاكل حيوانات داخل تجيب اكل وياك، يعني تاخذ من هناك تشتري، يعني عصفورين بحجر، منها انك انت اشتريت واكلت حيوانات عنهم بعد، يعني هذه موجوده. بس جميل ان شاء الله. الحين واصلين كلها ربع ساعه واصلين. الكلب يوم اكل ماله. وش ياكل الكلب؟ اكل ماله. ويش الاكل ماله؟ ويش ياكل الكلب؟ عظم. واللحم ما ياكل لحم له؟ زينب وش ياكل الكلب؟ ياكل لحم وياكل دجاج، ياكل اشياء يعني اللحم والدجاج وكذي يعني. بابا البيضة اي لون؟ ابيض. الحليب اي لون؟ ابيض. البقرة وش تشرب؟ تشرب حليب. تشرب ماي مو ابيض، تشرب ابيض. شنو تشرب ابيض بابا؟ مو بس مزرعة، حديقة حيوان. بس هذا، فيها صالة ألعاب جميلة، ويوم الثلاثاء تدفع 2 دينار وتلعب لمدة ساعة في كل الألعاب بدون حدود. وفيها مطعم ومكان يبيعون زرع. ومحل صغير يبيعون فيه أتباس وحلاوة. هذا الفيديو صورناه قبل 2 شهر تقريبا، ولكن تابعوا الفيديو
عشان تشوفون انصدمنا يوم وصلنا. ليش انصدمنا؟ انتظرونا. يلا فاطمة. اوه من تشوف اللي في داخل ماي بابا. هي مواقف السيارات هني مكان جيد، وقوف السيارات. هذا دخلنا هني. اول ما تدخل المزرعة في اماكن تقعد فيها حق جلسات. نعم بابا. لا بابا بنروح من هناك لذيك الجهة. الحين رحنا هني زرع. يعني نروح من هناك افضل. نروح من هناك. سوق المزرعة مو مفتوح او للصيانة، ما ينعرف ليه. لا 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 لا، مو معقولة. حديقة الحيوانات مغلقة لأن يسوون فيها صيانة. وش هالحظ اللي علينا؟ شفتون الصدمة؟ وأني أهم شيء عندي قسم الحيوانات، ولكن راحت علينا. لعبنا شوي مع هذا الطائر الجميل، ولكن خفنا نلمسه لا يعضنا. تجودينا بابا؟ أقدر أجود بس بابا جودة. ماما أنا بجوديها. ها؟ ما ادري بابا. لا بابا مو يضربون عادي، يمسحون عليه. وين؟ عادي حبيبي. ايه المهم خلنا نروح نركب على الحصان ونرجع البيت. مو نرجع بالحصان، بنرجع بالسيارة، بس بنركب أول شي على الحصان بعدين بنمشي. ما تعرفين بروح شله؟ الحين دور فطوم تركب الحصان. اوكي بابا.
الراعي يحتاج حمود؟ ويش فاطمة عجبش؟ حليو؟ والحين دور حمود. فاطمة كيف تمشي تبغي هي اللي تجود الحصان هذا. والحين دوري. كنت خايفة أطيح من على الحصان الصغير. زينب ليش مستانسة؟ ها؟ خايفة تطيحينه؟ وإذا طحتي ما طحتي من فوق مكان رفيع يعني نخليه يركض ببيش؟ ويش؟ مثل ما قلت لكم هذا الفيديو قبل شهرين، وحاليا المزرعة فتحوها من جديد بعد ما عدلوها وسووها أجمل. بخلي لكم بعض الفيديوهات القديمة عشان تشوفونا نلعب مع الحيوانات الأليفة. هذه بابا ويش التماسيح؟ هم كذي بابا ما يتحركون واجد، كان صغير له. اكو هني سلاحف. عطى حمود عطى بابا. هذا اكل من هني نشتري، ما في وقت ترجع عليهم. خله بابا خله. عندها
أصدقائي، أتمنى عجبكم الفيديو، ولا تنسون اللايك والاشتراك، وباي باي يا عصافير الصغار.